متابعينا الكرام، نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم إن شاء الله عندي لكم علاج فعال ومجرب للسعال الحاد أو الكحة في يوم واحد. أقسم بالله هذه وصفة مجربة مني أنا شخصيا. كان فيا سعال قوي بزاف وحاد، الحمد لله منفعني غير هاد الوصفة، بحال كنت كنكذب وبغيت نتشاركها معكم. وكيف كتعرفوا ان مع هاد الجو والتقلبات الجويه ومع هاد البرد اي حد منا معرض انه يتصاب بالسعال. من بين اسباب السعال او الكحه هو تهيج المجرى التنفسي او الاصابه بالزكام والالتهاب حاد في الشعاب الهوائيه، التدخين، ارتجاع في المعده، والإصابة بالحموضة. وصفة اليوم كتشمل حليب والزنجبيل أو السكنجبير والعسل. نتمنى يكون عندكم عسل حر. فالزنجبيل يستخدم في العديد من العلاجات الطبية للتخلص من الكحة، وهو من أهم الأعشاب اللي كتساعد على علاج العديد من الأمراض. كما يستخدم كعامل وقائي لأنه يحتوي على بعض المركبات الغذائية المهمة والبروتينات وحمض الفوليك والمعادن والأحماض الأمينية والدهنية وعنصر الكالسيوم والبوتاسيوم والصوديوم وفيتامين B6. والعسل فهو يستخدم لأغراض طبية واستخدم منذ العصور القديمة لأغراض طبية، وله استخدامات وفوائد عديدة نظرا لخصائصه اللي كتساعد على التطهير والقضاء على البكتيريا والعديد من الفوائد. وصفتنا هي كالتالي: كأس الحليب ساخن، وملعقة من الزنجبيل أو السكنجبير. يا ريت داك السكنجبير طحنوه على يديكم، يعني تشريوه عواد وتطحنوه نتوما شخصيا. وملعقة من العسل الحر. إذا قلنا ملعقة صغيرة من الزنجبيل أو السكنجبير، متصوروش هاد الوصفة شحال ممتازة. وملعقة صغيرة من العسل الحر. هاد الوصفة غتشربوها من بعد ما تبغيو تنعسوا في الليل، هي ممتازة. ملي غادي تشربوها غادي تحسوا انكم هذيك الليله ما غتسعلوش، ما غتكحبوش، غتنعسوا مرتاحين. هذه وصفة مجربة من عندي، وكان فيا سعال حاد كيف قلت لكم، ومنفعني غير هي الصراحة، هي هذه. كنصح بها اي حد فيه السعال يشربها، راها ممتازة بزاف. ما تنسوش تشاركوا في القناة ديالي وتفعلوا الجرس وتدعموني من فضلكم، والى الملتقى في وصفة اخرى ان شاء الله.